عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. متفق عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. لإيلاف قريش. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. رحلة الشتاء والصيف. رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت. فليعبدوا رب هذا البيت. فليعبدوا رب هذا البيت. فليعبدوا رب هذا البيت. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. من خوف. من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ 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 يجعل غلط، في قلقلة هني. يجعل. شنو أحرف القلقلة؟ من يعرف أحرف القلقلة؟ تفضل. قطب جد. قطب جد، يعني إذا جاءت هذه الحروف ساكنة نقلقلها، مثل يجعل، مثل قل هو الله أحد، نركز عليها. ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ تضليل غلط، الضاد مو من أحرف القلقلة. تضليل غلط، تضليل. ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. ترميهم بحجارة من سجيل. ترميهم بحجارة من سجيل. مرة ثانية. ترميهم بحجارة من سجيل. ترميهم بحجارة من سجيل. فجعلهم كعصف مأكول. فجعلهم كعصف مأكول. فجعلهم غلط، فجعلهم كعصف مأكول. فجعلهم كعصف مأكول. جزاكم الله خير. خلونا
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. سورة قريش. لإيلاف قريش. شوف الترقيق، لإيلاف ما قلنا لإيلاف، لا، لإيلاف قريش، ونوضح الهمزة لإيلاف قريش. والشين من أحرف التفشي، أو حرف هو حرف التفشي ومن أحرف الهمس، فحثه شخص سكت. انتبه للقاف المفخمة والراء المفخمة في كلمة قريش. لإيلاف قريش. شوف قريش. إيلافهم نفس الشيء في الترقيق. إيلافهم رحلة. شوف رحلة، الراء المكسورة مرققة، رحلة الشتاء والصيف. شوف الصاد مفخمة، ونمد الشتاء 4 حركات. رحلة الشتاء والصيف، ونوضح الفاء ونهمس فيها أيضا. فليعبدوا. شوف ما قلنا فليعبدوا، لا، فليعبدوا رب هذا البيت. يجوز لنا هنا نمد حركتين أو 4 حركات أو 6 حركات. فليعبدوا رب هذا البيت. فليعبدوا رب هذا البيت. فليعبدوا رب هذا البيت. شو مدينا حركتين و4 حركات و6 حركات. الذي أطعمهم. شوف الطاء ساكنة وهي مفخمة أيضا ومقلقلة. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. سوينا المقادير، من جوع وآمنهم من، لاحظت المقادير متساوية في الإخفاء وكذلك في التقاء الميمين المشددة. أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. انتبه هني للإظهار، من خوف، ما نقول من خوف، لا، من خوف. نوضح النون والخاء ونفخم الخاء. أحرف الإظهار هي أحرف الإظهار هي همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. يعني الهمزة والهاء والعين والحاء والغين والخاء. ننتبه للفاء أيضا في الهمس فيها، خاصة إذا كانت متطرفة عشان تتضح. فنقول وآمنهم من خوف. شوف الواو هني لازم تطلع من الجوف، ما نقول من خوف، لا، من خوف ما نطلعها من الخيشوم، من خوف. خلونا معاه. سورة الفيل. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم ترى، شوف الراء المفخمة، ألم ترى كيف، شوف التاء ننتبه لترقيقها. ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. شوف الراء في ربك مفتوحة. ربك مو ر لا. ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. أصحابي غلط، بأصحاب. شوف الهمزة بأ والصاد مفخمة والحاء مرققة. بأصحاب الفيل. ألم يجعل، شوف القلقلة في الجيم. ألم يجعل كيد، مو يجعل، ألم يجعل غلط. ألم يجعل كيدهم في تضليل.
كيدهم مكيدهم لا كيدهم في تضليل متضليل لا تضليل تضليل والضاد هو حرف الاستطالة تضليل ونفخمه فنقول ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل شوف الهمزة مرققة بعدها الراء مفخمة وأرسل عليهم طيرا شوف طيرا مفخمة الطاء طيرا أبابيل شوف الترقيق هنا ترميهم شوف التاء مرققة بعدها راء مفخمة ترميهم بحجارة من سجيل ترميهم بحجارة الميم الساكنة هنا بعدها باء هنا الحكم إخفاء ترميهم بحجارة من سجيل بحجارة لا بحجارة يعني نوضح الكسر بحجارة من سجيل فجعلهم ما نقول فجعلهم لا فجعلهم غلط نقول فجعلهم الفعل جعل مجعل لا جعل فجعلهم كعصف مأكول شوف الهمزة مأكول فجعلهم كعصف شوف العين مرققة وبعدها الصاد مفخمة كعصف مأكول نكتفي بهذا القدر والحمد لله رب العالمين